بلقاسمي محند سعيد سڨ تيزي وزو. ها روح خدمة التلفزيون. عندنا Kabylie News Télévision. روح على اليوتيوب، روح على اليوتيوب، روح على جوجل، جوجل rechercher Kabylie News Télévision. ايدا فوزدينا مازال تكمل قديشي indépendant، voilà. اكي قراحا كلشي ديرها عمرك ان شاء الله. عاود ربي الجميع ان شاء الله. صح، merci beaucoup.